الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وعليك توكلت كله ولك الثناء كله ولك المجد كله. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وإليك خاصمنا وبك حاكمنا وإليك المصير. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء ولك الحمد أنت الآخر وليس بعدك شيء. اللهم لك الحمد أنت ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء
والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وإليك المصير. اللهم لك الحمد أنت ملء السماوات والأرض. اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض. اللهم ولك الحمد أنت خالق السماوات والأرض. اللهم ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض. اللهم ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا رب العالمين. وهواننا على الناس يا رب المستضعفين. وهواننا على الناس يا رب العالمين. اللهم انج إخواننا المستضعفين في سجن الكفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر على أعداء الدين. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين حيثما كانوا يا رب العالمين. اللهم انج إخواننا المستضعفين في كشمير. اللهم انج إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انج إخواننا المستضعفين حيثما كانوا يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا. اللهم احفظ بلادنا. اللهم اهد شبابنا. اللهم احفظ بلادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم
نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل صيامنا من النار، اللهم تقبل صيامنا من النار، اللهم تقبل قيامنا من الليل، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وتلاوتنا وزكاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا بالكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم بارك لنا فيما أعطيت، اللهم بارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. اللهم وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوكل عليك ونرجو إليك ونتوب إليك. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إليك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا ذنبا إلا غفرته ولا ذنبا إلا غفرته ولا ذنبا إلا غفرته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت رب الأنبياء، اللهم رب إبراهيم وموسى وإسماعيل
اللهم رب السماوات والأرض، اللهم رب محمد، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا مجيب الدعوات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لعبدك محمد أسامة، اللهم اغفر لعبدك محمد أسامة في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت أهل الوفاء والحق، فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك العفو والمعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء. وتب علينا إنك أنت التواب الغفار. وتب علينا إنك أنت التواب الغفار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين.